ما كان لا bavette لا. السلام عليكم. واش من bavette؟ انا كل مت كنت هنيت 17 نفس نخدم عليها ولا 70 عام، راني في 10 شهور ما صورتش على البرك، ما صورتش على البرك. يا عباد الله، عندي فريجيدار باش 150 الف، التلفزيون ما عنديش، حتى البلازما عندي واحد قديم فاتو. هاو جابي نروح نكريسي انا كبري، الله غالب يا خوتي. وانا وعندي 45 44 عام في الطاكسي، سمعتني ولا؟ الله ينعم ابليس، سمعتني؟ جابوا الفاتورة تاع تريسيتي ولا ال numéro راكوني في طرطور في الباب. يا خويا يرحم والديك، دخلة تاع دراري عم خبر كي نديرو، وحنا خافوا من الدولة، خافوا من الدولة باه نخدموا au noir، سمعتني ولا؟ باه نخدموا au noir، يموت انايا واحد ولا حي يصبح بلاصتي. سيد الوالي، ضياف ربي، دير لنا حل، دير لنا حل يا خويا. انا فيا السكر، la tension والواسفور، راني مريض. الشيطان يا محمد. الله ينعل الشيطان، راني نبكي بالدمعة يا سيدي، الله ينعل ابليس. هي من بعد يجي يقول لك. الدراري كاين زوج ولا ثلاثة دايرين ديارهم، قال لك علقوا من اولادنا مولا ال numéro. انا الاولى مجاني يطبطب لي قدام الزوج. يا خويا اعطيني numéro يا l'assurance، راني نمشي بلا بها، ودخلوا لي la CADNOS، دخل CADNOS، ما نديش la retraite، انا ما نديش la retraite. هذه محلنا عطاها سيد الرئيس منحة، عطاها عم في قسمتينا الاولى سخنتوها، سمعتوا؟ يا خويا رانا نطالبوا بتطبيق القرار الرئاسي اللي قاله لنا تبون. تبون قالها في الصحافه، قال باللي رانا قررنا نديروا 30 الف دينار جزائري سائق سيارة الاجرة تضمن له الكرامة تاعو. نزلت في الجريدة الرسمية المادة 4 تقول لك هذه المنحة لا تخضع للضرائب ولا تخضع لصندوق الضمان الاجتماعي، واذا به يجي وزير الاول يلغي هذا القرار ويقول لك هذه الفئة ما تديش، وقال لك اللي راه مشارك في صندوق الضمان الاجتماعي هو اللي عنده الحق، لانها صندوق الضمان الاجتماعي هو اللي يتكفل بهذا الخسائر المادية اللي تكبدوها سائق سيارة الاجرة والحافلات في هذا ال confinement. يا خويا اذا راك تقول كيما هكا، حنا ما قعدناش 3 شهور، قعدنا 8 شهور. اذا تقول 10. في 10 شهور، اذا تقول صندوق الضمان الاجتماعي هو اللي يتكفل بالخسائر المادية اللي تكبدوها سائق سيارة الاجرة والحافلات، حنا ما قعدناش 3 شهور، قعدنا 10 شهور. ما اعطيني 30 مليون، اعطيني 30 مليون، اعطيني 30 مليون ولا ما كاش. حنا سكتنا، حنا سكتنا. الوالي تاع قسمتينا لولا مس سرح لهم، عطالهم 9 اشهر، 9 اشهر خلاص. خلاص كملنا، كملونا هذو، خليتونا نلعب. واذا به يجي قرار وزاري يقصي الاولى، قصانا ال doublure، هذا حاجة هذه الاولى، والزوجة قصانا سيارة الاجرة اللي ما همش منخرطين في صندوق الضمان الاجتماعي. هذو اللي من ال doublure، هذا ال doublure شا عنده؟ permis في راس مالو، permis مسكين 18 شهور ما خدمش، père de famille عنده 10 دراري، خمسة دراري، التالي فيهم عنده ثلاث دراري، وين يروح يا خويا؟ ما طاقتش الوزارة الوصية اللي هي مديرية النقل، وزارة النقل ولا صندوق الضمان الاجتماعي، ما طاقش يتكفل بهم. يا خويا يحولوهم لوزارة التضامن، حولهم لوزارة التضامن. ال budget تاع وزارة التضامن وين راح يروح؟ هذه شريحة ذو مواطنين جزائريين يا خويا، ذو ناس ذو مواطنين جزائريين، عندنا كارطه خضراء. يا الوزير الاول، انت اللي قصيت هذو الناس، انت يا مواطن جزائري وانا مواطن جزائري، الفرق اللي بيني وبينك هو المهنة لك فيها، انت يا وزير اول وانا سائق سيارة اجره، هذا الفرق اللي بيناتنا. عندنا الحق، عندنا الحق في هذه الدولة كيفي كيفك. خويا انا ما كنتش بطال، انا كنت بطال وراني طالب فيك يا خويا من حقك تقول لي انت من بكري بطال. انا كنت عامل خويا، وكنت هذا ال doublure دايرو معايا، وكان مسكين الا ما صور لي ياسر يصور القليل، المهم كان يوكل في ولاده. انت حبسته وقلت له موت ولا تخف. يا خويا انا الشيء اللي نعرفه، الا عندك عصفور يا خويا مربيه ودرته في قفص، يا توكلوا يا طلقوا ربي يوكلوا. دروك نتوما حاجة من زوج، يعطونا هذه المنحة وما تقصوا حتى سائق سيارة اجره، كاين اللي عنده كاين اللي ما عندوش، كي ال doublure يطلقونا نخدموا. دروك ما رحمت ما خليت رحمه ربي تنزل. فهمونا دروك نتوما تشاركوا تشوفوا فينا حنايا، حنا مواطنين جزائريين ولا توانسة؟ الا انا جزائريين يا خويا يعطونا حقنا في الجزائر، وإلا رانا توانسة حلي الباره خليني نروح لتونس، نروح اخويا عند قيس سعيد يعطيني حقي، نروح عنده. قالت الرئيس تاعي كيف رئيس الجمهورية يدير في قرار ثم تلغوه؟ خرج في الجريدة الرسمية، الى قرار في الجريدة الرسمية خرج وما يطبقش، معناتها الا عندك acte notarié على السكنة تاعك و livret foncier في الجزائر ما يكزيستيش. هكا نعرف انا كاين قرارات نديروا في السبعينات في الجريدة الرسميه، مازال. اسمع، ولا la CADNOS هذه، انا عندي 44 عام خدمتها ب 203، 403 tiers. CADNOS دخلوها انا عندها 3 mois. شنو دخل CADNOS؟ انا غدوه ما نجيكش نقول لك اعطيني la retraite، ما نتخصصش. انا تدخلني في la CADNOS هذه، احنا ما صبنا ما نوكلوا ولادنا، اديني في la CADNOS وفي tiers، هاي في tiers، هاي قسنطينه الامس البارح نتفرج، خلصوهم خلصوهم. اعطيني وثيقة اداريه، اعطيني وثيقة اداريه، اعطيني وثيقة ادارية نخلص الاشتراكات تاعي. انا تعطيني انا la licence تاع مجاهد وبعد خطوة ينحيني نتاع بطال، انا مين خلص انا؟ ايوا ولينا احنا ولينا، حلونا خويا les environs، حلونا les environs كيما على غليزان، سعيدة، معسكر. كانت في ولايه. احنا رانا نقلعوا منا، سلم له البوطه في الطريق. عاود يا خويا، يا خويا، احنا جات فوق رسالنا، يحسن عاونهم، يحسن عاونهم كي يقولوا جات فوق رسالنا. هاو انا نرفد واحد يموت ما ياخذ. سعيدة وغليزان وبسالم وهذه حللوا les environs، حنا ما حلوناش les environs، يعطونا les environs نخدموهم. حرقت المسلسل قالوا نعوضوكم، اللي حرقت المسلسل قالوا نعوضوكم. قولها له، قولها له، قولها له، قولها له. الغابات هذه عوضوهم. الغابات عوضوهم. قال نعوض لك، تسعة تسعة. ما كانش يسمع به، ما شريحة وطنية هذه من الجزائريين. علاه حقنا احنا ورا، حقنا ورا، شوفوا لنا حل، شوفوا لنا حل. كونديستا ما فيهاش. كي نديروا اصحاب النوامر، رانا في ديمو ما خلصنا. ما فيهاش كورونا. الجنود هنا يا سيدي، هاتونا نوامر من عندكم. ما خلاتني ضربة كورونا، ضربة كورونا، اعطيني numéro من عندك. يا سيدي، كاين واحد التنويه واحد اخر، كاين حاجة واحدة اخرى، بالك ما بين سقسيك السيد الوزير الاول، راك تقول اودي نحبسوا النقل معايا ولا الوزارة الوصية السيد وزير النقل، راك تقول نحبسوا النقل، راك معايا، راك تقول نحبسوا النقل. راه الشرطي والدركي والعسكري راه خدام في جانيت ويسكن في وهران، وراك تسني له titre congé و titre permission وراه يجي، راك معايا، فيه راه يروح. راك على بالك باللي راه كاينه وسيلة نقل غير شرعية راهي تنقله وما تهدر عليها، والطاكسي ما فيهاش ما في ما هذه الوسيلة النقل اللي غير شرعية هذه ما فيهاش كورونا. بصح سيارة الاجرة اللي شرعي ومخلص كاع اموراته تاعو، مريقل كاع اموراته، رديتو لا، هذاك فيه كورونا. les étudiants اللي طلقتهم، الطلبة الجامعيين اللي طلقتهم مساكين، طالب جامعي la bourse تاعو 300 ولا 400 في ال trimestre، فيها يروح معاك clandestin، يروح ب 200 ولا 300. حنا ما قلنا، حنا خويا، حنا قلنا لك طلقنا نخدموا ونديروا التباعد تاعنا، نديروا ال bavette تاعنا، نديروا الجال تاعنا، نديروا هذه ازمة نفوتوها كي حنا كي نتوما، نقص العدد تاع البلايص ونتفاهم انا والشعب تاعي وراني خدام. والسلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم، صباح الخير. واحد السكر كان يطلع لي انا 2 غرامات، الاولى مش وسيتو 5 غرامات حتى طلعوني. يا مصطفى من روح. كاين السكر، راهي النجاعه، كاين النجاعه، راه السكر ما هي. ارجع القبر، ارجع. نطلب من السلطات باه تشوف فينا بعين الاعتبار، رانا قبلنا بزاف يا خويا، رانا قبلنا فوق الحد، صبرنا بزاف، رانا صبرنا صبرنا حتى ما قبلناش، راهم ولادنا ما صابوا ما ياكلوا، رانا قبلنا بزاف، الله غالب، صبرنا معاكم، رانا في العاب صابرين، الله غالب. شوفوا شوفوا فينا بعين الاعتبار، رانا ما طقناش، الله غالب، ماناش راح نديروا في حاجة واحدة اخرى، ما طقناش، رانا صابرين معاكم، ما تخلوناش نروحوا لحاجة واحدة اخرى، والسلام عليكم. هيا هيا، هذا ركان. الاخرى هذه راهم يشوفوا السلطات. هضروا لي هذا هنا، هضروا هضروا هنا هنا. هذا ما فيش كورونا، هذا ها وين ما فيش كورونا، هذا ما فيش كورونا. صح يا ربي. يا سيدي. اخويا. باش يبين راه. تهضر باش. هذا يا مالك، روح عندك، روح روح. اسمع خويا، حنا اللي رانا ندهم بعد مقبولين معاهم غير الشرطة والجدارميه، كي يقبضونا بني عمهم في الطريق يدخلونا ال fourrière على اربع بلايص مات، واللي رانا ندوهم حنا غير الدرك والامن، هذا غير الدوله. من بعد يدور علينا يدينا quoi دخل ال fourrière ليا و clandestin في ال cachet بال retour. لا لا، قال ربي قال هكا 10 شهور هنا قابلين الحيط، ناكلوا الحشيش حنا ياه، ناكلوا الشوك ناكلوه، لا خلاص لا حيه. دبروا كيفاه ديروا الصلاة تاع الله يحفظك سيدي. اور منا قشير. وسارة قال لي 250. اروح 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 اروح. جيبها جيبها. اروح اخويا. جيبها جلالي جلالي. روح هدر معاه. السلام عليكم. هذا سلام، هذا مواطن. انا مواطن بين يركبك لا. هدر هدر شحال قال؟ لا transport بالك قالوا لي clandestin 200,000. وين راك رايح؟ الوهران. ها. شحال مال؟ هذا زبون، هذا زبون. 70,000. 70,000. وشحال راك تروح دروك؟ 200,000. 200,000 بزاف هذه، هو 200,000. ها مواطن راح يخدم في المصر حتى ما صارش ما صارش كلشي ما صارش و clandestin بان الوسيلة غير شرعية، راه قال له 200,000. يدير 4 بلايص، شحال يدير 4؟ بلاصة الوهران 2000 دينار. 200,000 matricule français ويجي يخدم clandestin وينحلك البلايص، سمعتوا؟ matricule français ويجي ينحلك البلايص، انت ما عندكش الحق باش تسلك، انا حر. والنساء يركبوا فيهم بالسيف، ينحهم من الطاكسي ويركبوا بالسيف. مش داير؟ حنا رانا نطالبوا على حقنا، المنحة ما عطاوها الناس وكي راهم مبلعين علينا، راهم مبلعين علينا يا خويا، خلينا دماغ. راكات الناس يا خويا نقرينا. ولادنا ما سمعوش ما نعيشوا، زادوا قال لك خلص 4 ملايين كاستو بعد نعطوا لك دراهم، نجيب لهم 4 ملايين انا ونسيب. لحقت عليهم 5 علينا 400. كريسيتي ما خلصناش، ما خلصناش حاجه، ما خلصناش، انا قاعدين نهضروا على رواحنا. لا غلط، كيفاه clandestin ولا قاعد على الطاكسي في الطريق يقول له خرج من النار. ربي 43 عام انا الطاكسي محمد، 43. انت خرجني واحد ولا عام ولا 6 شهور البنداريه، انت خرجني يقول لي ما تشارجيش، هذه مشكلة مستحيلة. بارك الله فيك سي العاج، بارك الله فيك، الله يحفظك شيخ.